السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا في دروس مصباح. ان شاء الله في الفيديو اللي غادي نشرحوا له قناه دي تو دانتيغي. دونك فوالا وغادي نشوفوا لا غولاسيون اونتر لو تو دانتيغي اي لا كونسوماسيون. في فيديو بريسيدون ديجا شفنا لا غولاسيون اونتر تو دانتيغي اي لانفستيسمون، سي ان تري امبورطون. دونك فوالا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا le taux d'intérêt et la consommation. Donc, à chaque période, les ménages ont la possibilité d'épargner une partie de leur revenu disponible. Donc voilà, في أي période كل période les ménages عندهم الإمكانية أنهم يإبارنيو واحد البارتي، يعني يدخروا واحد البارتي من الغوفوني ديسپونيبل ديالهم. Donc voilà, le revenu disponible égale le revenu moins les impôts plus transferts sociaux. Donc voilà. Donc حنا كميناج donc voilà يعني توجور كيكونوا هاد لي زامبو ايغال ا صفر، دونك زيرو، لي ترونسفير كيكونوا زيرو. يقدر يكون عندنا لي ترونسفير مي لي زامبو سا ديبون، يعني يقدروا يكونوا يقدروا ما يكونوش. دونك فوالا يقدر يكون الغوفوني يعني الغوفوني ايغال الغوفوني ديسپونيبل. دونك فوالا دونك يعني اي ميناج عنده الامكانيه انه يقدر، يعني هذا الشيء راه بينوه الكينيزيان، دونك يقدر ايبارني، يعني كيشوف الغوفوني ديالو. الا كان واحد الغوفوني ديالو اللي هو تري امبورطون كيسمح لي انه برومييرمون كدير الكونسوماسيون، عاد اللي كيشيط لك كدير لي ليبارن. دونك فوالا donc au contraire d'emprunter auprès de systèmes bancaires afin de compléter le revenu disponible. donc الا ما كانش عندك الامكانيه يعني باش دير ليبارن، يعني كيقول لك يعني او كونترير بالمقابل، يعني ممكن امبرانت يعني اوبري، يعني تاخذ واحد القرض مع عند لو سيستيم بانكير باغ اكزومبل، يعني لا بنك. دونك سيستيم بانكير سي ان تري امبورطون، تقدر تاخذ مع لا بنك واحد الكريدي، يعني باش تكمل دو كومبليتي لو ريفوني ديسپونيبل، يعني باش تكمل داك الريفوني ديسپونيبل ديالك باش نتايا دير واحد ليبارن. دونك فوالا يعني كتجيك غريبه شويه، غادي تاخذ كريدي يعني تامبرانتي مع لا بنك باش انت بهدف تايبارني. علاش؟ هنايا كيكون طو دانتيغي يعني طالع ويعني وكيشجع على الادخار. دونك فوالا سي ان تري امبورطون، يعني انت غادي تدخر. دونك فوالا هادي لو كا الا كان الريفوني ديسپونيبل ديالك يعني ني با يعني امبورطون. دونك فوالا دونك كيما كتعرفوا الغوفوني ايكال الكونسوماسيون بليس ليبارن، يعني برومييرمون كيما كيقولوا الكينيزيان خاصك تكونسومي 70% من الغوفوني ديالك، ابخي عاد كتشوف يعني 30% من ليبارن. دونك فوالا donc en l'absence d'un certitude sur les revenus futurs des ménages، يعني بالنسبه في الغياب هذاك عدم اليقين يعني على هذوك لي غوفوني فيتور دي ميناج، يعني كل شاك ميناج يعني ما كيكونش عارف شنو غادي يوقع ليه. هو يقدر يروح اون شوماج يعني بليزير شورج، يعني ما كيعرفش داك الغوفوني. باغ اكزومبل ها هو خدا باغ اكزومبل واحد الخدمه واحد لابونك، دونك لابونك راه ماشي غادي تجي وغادي تعطيك خيدي كي. دونك فوالا خاصك حتى تدرس وتشوفوا يعني واش قادر، واش عنده الكاباسيتي انه يرجع ليها. دونك فوالا يرجع ليها دونك ديك الفلوس ولا لا، يعني كتشوفوا واش سولفابل ولا دوتو. الا كان دوتو ما غاديش تعطيه، علاش كيكون مشكوك فيه. دونك فوالا ولا كان ان سولفابل راه ساعتها ما غاديش تعطيه. كاينين حالات الا كان دوتو تقدر تعطيه، يعني واحد الكليون دوتو تقدر تعطيه، مي الا كان سولفابل راه ساعتها غادي تعطيه. دونك فوالا يعني ملي كيكون عدم اليقين، انا ما عارفش انت كميناج الغوفوني يعني الدخل ديالك المستقبلي ما عارفوش غادي يكون. دونك فوالا لي بونك n'ont aucune raison de refuser les prêts, يعني dans la limite des possibilités futures de remboursement. دونك هنا بالنسبه لي بونك ما كيكونش عندهم واحد السبب انهم باش يرفضوا هذوك، يعني انهم يقدروا يعطوك واحد الكريدي، يعني الغوفيز لي بري الغوفيز لي بري dans la limite des possibilités futures de remboursement. يعني هنايا يعني في النهايه كاينه امكانيه انك تقدر ترجع لهم. Les ménages peuvent donc fixer le niveau de consommation. يعني les ménages اش كيديروا خاصهم، يعني هما عارفينش الغوفوني دو فيتور، دونك هذا بروبليم. اش خاصهم يديروا؟ خاصهم les ménages يعني peuvent donc voilà خاصهم يقدروا، هما ممكن يقدروا donc fixer le revenu de consommation en fonction non du revenu، يعني يفيكسيو هذا le niveau de consommation يعني شحال كيكونسوميو en fonction ماشي بالغوفوني كورون، يعني بالغوفوني كورون ماشي غادي يفيكسيو بالغوفوني كورون، يعني الغوفوني اللي عندهم حاليا، يعني الغوفوني كورون
هو الدخل الحالي دونك ماشي مي دو لو ريفوني بيرمانون يعني غادي يشوفوا الريفوني بيرمانون كيفاش يعني الريفوني الدائم يعني غيشوفوا هما تقريبا من هنا يعني هذا الدراسه هو من هنا لواحد 6 شهور ولا عام كيفاش واش الريفوني ديالو يعني الفونكسيون ديال الريفوني ديالو كيفاش تكون واش غادي يبقى يتخلص نفس الريفوني ولا لا واش غادي ينقص شي حاجه ان بريفي غير متوقعه دونك فوالا خاصو يعني يشوف الكونسوماسيون ديالو مع الريفوني بيرمانون ديال الرابور مع الريفوني بيرمانون ماشي مع الريفوني كورون باغ اكزومبل انت عندك دابا 100 درهم يعني عدير الكونسوماسيون تبدا تستهلك يعني على حساب ديك 100 درهم لا خاصك تشوف انت يعني شحال كتخلص مثلا في الشهر ماشي تشوف ليا نهار مثلا شحال خدمتي فيه تشوف شحال في الشهر يعني تجي تشوف كل نهار مثلا عندك 100 درهم تضرب هذيك 100 درهم وتريح يعني وانت غدا ما خدامش انت تحطي في مشكل دونك فوالا هادشي ما عطشيش من ديك 100 درهم دونك فوالا هادشي اللي بيوصلوا لنا من هنا. Donc la proportion des revenus qui n'est consommé à chaque période dépend du prix relatif de la consommation à cette période par rapport aux périodes futures qui dépendent des taux d'intérêt réels. Donc la proportion des revenus c'est très important. La proportion des revenus c'est très important. Donc voilà donc la proportion des revenus il y a le revenu non consommé. نقدروا نقولوا ليبارن يعني هذاك البارتي ديال ليبارن الغوفوني علاش كتبازا يعني على نسبه الدخل اللي ما كيتمش الاستهلاك ديالها يعني كل فتره دونك فوالا علاش كتبازا على هذوك لي بري دونك فوالا لي بري ريلاتيف دو لا كونسوماسيون يعني هذوك الاسعار اللي كتعلق بالاستهلاك دونك ديال لي بيان اي سيرفيس دونك فوالا شحال انت كتستهلك يعني شحال انت كتستهلك شحال انت كتستهلك من لي بيان اي سيرفيس دونك فوالا هادشي علاش كيتبازا لينا دونك فوالا هذاك الريفوني نون كونسومي يعني انت باغ اكزومبل عندك 100 درهم دونك فوالا هاد 100 درهم شحال غادي انت تخلي منها سا ديبون انت شحال كتستهلك الا كنتي انت مثلا النهار خاصك فيه 70 درهم باش دوزو دونك فوالا يعني عندك اسره مثلا وانت كسالاري وعندك 100 درهم يعني في جيبك باش تقدر دونك فوالا دونك شحال غادي تخلي من ديك 100 درهم باغ اكزومبل كنعطيها مثال بسيط دونك هذيك 100 درهم مثلا غتصرف منها تكونسومي منها 70 درهم تبقى 30 درهم دونك هذا اش يعني هذاك الشيء اللي كتيبارنيه راه كيتعلق بلي بري ديال الكونسوماسيون يعني هذوك لي بيان وحتى لي بيان اي سيرفيس يعني شحال الثمن ديالهم يعني نبدا ندويو في الانفلاسيون عاوتاني دونك فوالا يعني لو نيفو جينيرال دي بيان اي سيرفيس شحال دايرين الا كانوا طالعين بزاف دونك فوالا راه ما غاديش تعيط بزاف ديال الغوفوني الا كانوا يعني لي بيان سيرفيس هما هذوك الثمن ديالهم مزيان دونك فوالا راه غادي تشير دونك فوالا ليسبير يكون واضح وهنايا كدير المقارنه بالفترات المستقبليه يعني كتبازي على واحد الطو دانتيغي غير دونك فوالا دونك بالنسبه توجور الغوفوني ايغال الكونسوماسيون بليس ليبارن يعني كتشوف بعدا الكونسوماسيون هو الاول عاد كتشوف ليبارن فوالا ان اوس دي طو دانتيغي ا دوز ايفي يعني هاد الارتفاع اللي طلع لنا طو دانتيغي يعني عنده واحد جوج تاثيرات ديستانك مختلفين سيغ لا كونسوماسيون يعني ايفي دو سبستيتيسيون اي ليفي ريفوني دونك بالنسبه التاثير يعني الا طلع عندي يعني لوغمونطاسيون ديال الطو دانتيغي عندها واحد جوج تاثيرات على الكونسوماسيون اللي هما كيكونسير كاين ليفي دو سبستيسيون سي تري امبورطون الكيسيون تقدر تحط لك الكيسيون يقول لك كاين ليفي دو l'augmentation des taux d'intérêt sur la consommation. Donc voilà, l'effet de substitution, c'est très important. Les menaces sont incitées à reporter à plus tard leurs dépenses de consommation, car la quantité des biens auxquels elles doivent renoncer aujourd'hui pour consommer une unité supplémentaire dans le futur diminuer. Donc voilà. دونك بالنسبه لهذا الافي يعني هذا الافي ديال الاستبدال يعني السبستيسيون ديجا السبستيسيون بحال تي ام اس اللي شفنا في الميكرو اس 1
مي السبستيسيون اش كنعنيو بها بالضبط؟ دونك فوالا هنا كتكون هنا كتانكوراجي هادوك لي ميناج على تاجيل باش ياجلوا يعني هذوك الاستهلاك ديالهم، يعني هذوك ديبونس دو كونسوماسيون، يعني بلي تار لور ديبونس دو كونسوماسيون. علاش؟ يعني خاصهم ياجلوا يعني الاستهلاك ديالهم، ماشي يعني كلشي توتالمون مي بارسيالمون. دونك غادي نعطيو ليكزامبل باش تفهموا. كار لا كونتيتي دي بيان، يعني هاد لا كونتيتي دي بيان اللي خاصهم يتخلوا عليها اليوم، خاصهم ضروري يتخلوا عليها واحد الكونتيتي، خاصهم يتخلوا عليها، غادي ياخذوا واحد الكونتيتي وواحد الكونتيتي غادي يتخلوا عليها. علاش؟ باش يلقاو واحد الوحده اضافيه، يعني واحد اونيتي سيبليمونتير في الفيتور، يعني غادي يتنفعوا. دونك برونون ان اكزامبل باش يوضح لنا هاد ليفي دو سبستيسيون اللي هو باغ اكزامبل نتا مثال بسيط. دونك نتا عندك 100 درهم، ياك 100 درهم. دونك باش تشيط واحد الاونيتي سيبليمونتير اش غادي دير؟ ماشي غادي تمشي تكونسومي ديك 100 درهم كامله، دونك غادي تكونسومي 70 درهم وتخلي 30 درهم، 30 درهم فيتور. دونك فوالا، دونك هذا اكزامبل كلير، يعني هذا هو ليفي دو سبستيسيون. l'effet de revenu, يعني l'effet de revenu c'est un très important. donc voilà كما شفنا l'effet de substitution عنده يعني effet. donc voilà l'effet de substitution هو l'effet ديال l'augmentation du taux d'intérêt sur la consommation. نشوفوا دابا l'effet de revenu، يعني deux effets. l'effet de revenu permanent des ménages augmente ou diminue selon les cas. يعني قال لك هذاك الغوفوني الدائم، يعني الغوفوني الدائم باغ اكزومبل السالاري عندك واحد السالير اللي هو كيكون فيكس، يعني بيرمانون دائم ديال لي ميناج. دونك خدنا لي ميناج باغ اكزومبل سالاري اوغمونت كيطلع ولا كيديميني، يقدر يطلع يقدر يهبط سولون لي كا، على حسب الحالات. دونك فوالا عندنا دو كا. برونو ليكزامبل سامبل اليا دو بيريود، يعني كاينين دو كا وبالضبط دو بيريود، جوج فترات. يعني هاد l'effet de revenu ça dépend le période. donc voilà, première période يعني si le ménage est prêteur. donc voilà باش نوضح واحد la différence entre le prêteur et l'emprunteur. يعني البريتور اللي هو تكون عنده à la capacité de financement، كتكون عنده القدره على التمويل. باغ اكزومبل لا بنك، يعني راه لا بنك راه عندها لا كاباسيتي دو فينونسمون. حتى لي ميناج راه كتكون عندهم، يعني يقدر يكون شي ميناج لاباس عليه، دونك فوالا راه عنده حتى هو الكاباسيتي دو فينونسمون، قادر يمول يعني يعني شاك بيرسون ولا يعني ماشي شاك بيرسون مي سيرتان بيرسون. دونك فوالا الامبرانتور اللي هو شكون؟ الامبرانتور اللي هو كيكون اون بوزوان دو فينونسمون، كيكون بحاجه الى التمويل. مي البريتور هو اللي كيفينانسي الامبرانتور. دونك فوالا l'emprunteur هو qui est financé par le prêteur. donc voilà, j'espère qu'on va. Si le ménage est prêteur, c'est-à-dire prêteur il y a une capacité de financement du ménage par exemple en première période, c'est très important, première période, son épargne est mieux rémunérée, elle consomme davantage de périodes. donc voilà, donc بالنسبه هنا les ménages اللي كان هو عنده capacité de financement في الفتره الاولى، دونك في البروميير بيريود، يعني هذوك لي بارن ديالو كيكون يعني المدخرات ديالو كيتم يعني الدفع ديالها بواحد الشكل اللي هو مزيان، او ميم طون كيتم واحد الاستهلاك، يعني واحد الكونسوماسيون يعني اكثر، يعني في هاد لي دو بيريود. دونك فوالا، دونك الدوزيام période il y a si le ménage est emprunteur en première période. يعني هنا الميناج ont besoin de financement. هنايا راه الغوفوني ديالو ما كافيش، هنايا الغوفوني ديالو كافي كيف شفنا، ما كيكون الغوفوني هنايا كافي كيف قلنا، راه كيكون لي بارن ديالو مزيان، يعني كيحط يعني الغوفوني راه كافيه اصلا، هو عنده الكاباسيتي دو فينانسمون، هو قادر يمول كاع شي واحد اخر. دونك فوالا هنا كيدير لي بارن، ولي بارن كيكون مزيان. علاش؟ لان الغوفوني ديالو كيسمح ليه انه يدير لي بارن وكيكونسومي مزيان، يعني القضيه عنده مزيانه. جيسبر يكون واضح. هنا بالنسبه لهنا كيف ما قلنا، يعني هنايا امبرانتور هو اون بوزوان، يعني اون بوزوان دو فينانسمون في بروميير بيريود او سون امبرانت كو بلي شير.
يعني هذاك لومبرانت ديالو، يعني ملي غادي ياخذ لومبرانت باغ اكزومبل هاد لي دو غادي يديروا الفينونسمون اونتر او، يعني غادي يديروا واحد الفينونسمون بيناتهم. يعني هذا احسن مثال، هذا هو اللي غادي يمول لينا هذا، يعني البريتور غادي يمول لنا الامبرانتور. دونك فوالا، دونك هنا يعني هذاك الامبرانت اللي غادي ياخذ مع هذا البريتور غادي يكون طالع الكو ديالو بلي شير، غادي يخلص عليه مثلا واحد الطو دانتيغي اللي طالع. دونك سي تري امبورطون. و ال كونسوم موان او دو بيريود، يعني غادي يكونسومي قليل في البيريود الاولى والثانيه. دونك فوالا غادي يكونسومي قليل، علاش؟ لان الغوفوني ديالو هو ما كيسمحش ليه. ملي ما كيسمحش ليه هادشي اللي خلاه هو اصلا ياخذ واحد لونبرانت باش يعني ساتيسفي دوك لي بوزوان ديالو. دونك فوالا باش يكونسومي. دونك جيسبر يكون واضح. دونك فوالا توجور حنايا اون فونكسيون هذا بالنسبه للبريتور. دونك فوالا عنده واحد الغوفوني سيستم تري امبورطون. دونك فوالا كيدير الكونسوماسيون ديالو هادي وكتشيط ليه الفلوس وكيدير بها ليبارن. دونك فوالا حيت عنده هو الكاباسيتي دو فينونسمون. دونك فوالا يعني يقدر يعني لي ميثود دو فينونسمون راه كاين بليزيور ميثود. كاين الفينونسمون انترن، فينونسمون اكسترن. فينونسمون انترن باغ اكزومبل نتايا كدير عندك لونتربريز دير لوطو فينونسمون، يعني كدير يعني تكون عندك واحد الكاف، واحد الكاباسيتي دو فينونسمون اللي تري امبورطون. دونك فوالا غدير واحد التمويل ديت ما يحتاجش يعني شي. هادشي علاش ديتي سميناها فينونسمون انترن. فينونسمون اكسترن auprès par exemple auprès par le système financier، يعني par exemple la banque. يقدر دو سالاري يعني دو ميناج. دونك فوالا دو سالاري يدير واحد الفينونسمون اونتر او، يعني مثلا انت عندك الكاباسيتي دو فينونسمون و سالاري اخر في اوتر انتربريز خدام معاك نيت عنده الحركه هو عيانه. دونك فوالا ولا كان كيتسالو شي كريدي وخلصوا. دونك فوالا ما عندوش باش يكونسومي هاد الشهر مثلا، انت غادي تسلفو. دونك فوالا علاش؟ حيت انت عندك الغوفوني ديالك كافي كتكونسومي كيشيط لك. دونك فوالا غادي تسلفو وغدير مع انه غادي يرجع ليك مثلا بواحد البورسونتاج. يعني مثلا سلفتي مثلا 40,000 ريال غادي يرجع ليك 45,000 ريال ويقدر بلاش. دونك فوالا صادي. دونك فوالا ميرسي دو فوتر اتونسيون. شكرا للمشاهده. ما نساش لايك سبسكرايب شير.